المستثمر المغربي ما كيصبرش، الا ما دارش واحد ال fois deux في 2 سيمانات بحال اللي موالف في les IPO، كيبان ليه l'investissement hors IPO لا علاقه. Alors que الصبر، je pense، هو اهم skill خص يكون عند اي investisseur، انه تكون عنده la capacité انه يصبر، وهذه هي اللي صعيبة بزاف. و c'est normal، حيت فاش كتبدا ت investir، هذوك les débuts كيبان لك باللي la performance اللي كدير واخا تكون intéressante، vu que انت بادي ب des montants صغار، ما كتبانش باللي راه كثيره، و ça prend beaucoup de temps باش انك تبدا تشوف les fruits ديال هذاك l'investissement اللي كدير. اليوم غادي نثبت ليك علاش الصبر مهم بزاف، وعلاش ان اول 100,000 درهم اللي غادي دير غتكون هي اصعب وحده، وكاع ال 100,000 درهم اللي غدير موراها غيكونوا غاديين وكيسهلوا، وعلاش ما خاصكش décourager واخا ça va te prendre في الاول des années باش انك تجمع داك 100,000 درهم الاولى. ما décourager ش وتكمل في l'investissement، حيت la suite غتكون beaucoup plus facile. تخيل معايا غادي ت épargner 1000 درهم في الشهر. هاد le chiffre هو اللي غادي ندير به l'exemple في هاد la vidéo. الا كنتي كت épargner قل، عاود le calcul بداكشي اللي غات épargner به انت قل. الا كنتي كت épargner اكثر، عاود le calcul بداكشي اللي اكثر. En tout cas، حنا غناخذوا هاد l'exemple. فاش غتبقى تجمع 1000 درهم كل شهر، غتبان لك القضية غاده بشوية وبلي انك كتجمع فلوس بواحد la vitesse اللي هي صغيره. غادي يدوز عام كامل ويلا غادي تجمع 12,000 درهم، يعني في 10 سنين غادي تجمع 120,000 درهم، و donc يلا غادي تفوت داك 100,000 درهم. وغادي خصك تقريبا 84 عام باش توصل ل 1 million de dirhams. 84 عام، يعني خصك تبدا وانت عندك عام باش تقدر تجمعها في حياتك كامله. ولكن هادي c'est l'épargne، و bien sûr l'épargne مزيانه ولكن ما كافياش. اللي مهم اكثر هو l'investissement. دابا غادي ن supposer يو باللي au lieu ما ت épargner داك 1000 درهم، بديتي كت investir ها في la bourse. La bourse، historiquement، في كازا، فاش كنديروا la moyenne ديال شحال كترجع لينا، كترجع لينا تقريبا 8% في العام. وهنا بغيت نوضح واحد القضيه: هادشي ما كيعنيش ان كل عام كتربح فيه 8%. كاين واحد الاعوام اللي غادي تربح فيهم 20، 30% الى اخره. كاين اعوام اللي غادي تخسر فيهم فلوس واللي غادي دير moins 15%، moins 10%، moins 20%. La bourse، c'est واحد l'investissement اللي كيبقى volatile، surtout في le court terme، يعني l'argent اللي كتحط فيه غادي تشوفوا باللي كي fluctuer بزاف. ولكن فاش ك dézoomer وكتشوف واحد la période كبيره، فاش كنقولوا période كبيرة راه كنهضروا مثلا على 20 عام ولا اكثر، غتلقى باللي هذاك l'investissement ديالك واخا كي fluctuer كيدير واحد la moyenne ديال 8% في كل عام. وداك الشيء علاش هذا هو الرقم اللي غادي ناخذو ك exemple في هاد la vidéo. Donc الا مشيتي بهاد la logique وبديتي كت investir هذيك ال 1000 درهم كل شهر، غادي خصك تقريبا واحد 6 سنين باش توصل ل 100,000 درهم au lieu de 8 سنين في le cas الاول اللي غير كت épargner. وإلا كملتي بهذيك الوتيره، غادي خصك شوية قل من 30 عام باش توصل ل 1 million de dirhams، comparé لهذيك 84 عام الا بقيتي غير كت épargner. Donc quand même داك la durée باش توصل ل 1 million dirhams راها كتصغار بزاف. وحتى الا شتي كيفاش غادي توصل لهذيك 1 million de dirhams، غتلاحظ باللي هذيك 100,000 درهم الاولى اللي خدات لك 6 سنين، plus انت كت investir، plus la durée باش تزيد 100,000 درهم وحده اخرى كتصغار. غتولي من بعد تاخذ لك غير 4 سنين، من بعد تاخذ لك غير عامين. و une fois غادي يفوت le capital ديالك 1 مليون 250 mille درهم، الا درتي 8% ديال هاد 1 مليون 250 mille درهم راه هي 100,000 درهم. Donc فاش غيفوت le capital ديالك هاد la somme، غتولي دير 100,000 درهم كل عام غير من 8% من هذاك le capital اللي انت عندك، وانت راك غادي كتحط غير 1000 درهم كل شهر حتى وصلتي لهذاك le capital. دابا غتقول لي خصني مده طويلة باش نوصل لهذا الشيء، وخصني حتى نوصل تقريبا 30 عام وانا كن investir داك 1000 درهم عاد نوصل لهاد les 100,000 dirhams par an. وانا غنقول لك ما حدك كت évoluer في la carrière ديالك، كبر هاد 1000 درهم اللي كت investir ورجعها 1500، رجعها 2000. يعني ما حدك انت كت évoluer في la carrière ديالك، راك كتطلع ال salaire ديالك الى اخره. Oui، من واحد الناحية تقدر تطلع حتى le niveau de vie ديالك، ت profiter من هذاك le salaire ديالك في شي حوايج اللي غادي يبداو يعجبوك انك تصرف فيهم فلوس. ولكن ما تنساش aussi انك تكبر حتى la part اللي كت investir، وهذه حتى هي راه مهمة بزاف باش ت accélérer الوصول ديالك لهذوك les objectifs اللي باغي توصل ليهم. هاد l'accélération كطرا شنو كنسميو ال compound interest او les intérêts composés. هاد ال compound interest اشنو هو؟ هو tout simplement انك عام مورا عام ما كتبقاش تربح هذاك ال return غير على الفلوس اللي حطيتي انت، ولكن كتربحو على الفلوس اللي حطيتي plus الفلوس اللي تزادوا، وكيطرا واحد l'effet boule de neige اللي انك كتبدا بواحد les montants صغار، ولكن plus الوقت كيدوز، plus داكشي اللي ربحتي حتى هو la part ديالو كتكبر، وحتى هو كتبدا تربح عليه فلوس، و donc داكشي كيبدا يكبر ويكبر ويكبر بواحد الطريقة exponentielle. يعني plus الوقت كيدوز، plus داكشي كيت accéléra. وارين بافيت على سبيل المثال دار اكثر من 99% من الثروة ديالو مور l'âge ديال 56 عام. Alors que هو بدا كي investit à 11 ans. تخيل معايا، من 11 عام هو كي investit، من بعد ولا مليونير، من بعد ولا ملياردير الا ما خفت نكذب في l'âge ديال 56 عام. اليوم ال net worth ديالو فايته 100 milliards de dollars، و donc مور l'âge ديال 56 عام دار اكثر من 99 مليار ديال الدولار زايده. وهذا الشيء كامل كيرجع لل compound interest، ان الفلوس ديالو غاديين وكي accélérer يو بواحد السرعة رهيبه. وفي هذا l'exemple اللي حنايا خدينا، هذاك اللي كيحط 1000 درهم كل شهر، راه واخا وصل ل 1 million de dirhams مثلا في l'âge ديال نقولوا 60 عام، راه من هذيك 1 million de dirhams في مده 30 عام راه هو حط من جيبو ما بين 300 ولا 400 الف درهم، حيتاش كيحط واحد 120 الف درهم كل 10 سنين. ولكن la valeur ديال هذوك الفلوس ديالو راها déjà ولات 1 مليون ولا plus، et donc اكثر من la moitié ديال شنو ولا عنده جات غير من الارباح ديال les investissements. وهذوك الارباح كل عام حتى هما كيربح عليهم، يعني ما كيربحش غير على الفلوس اللي هو حاط، ما كيربح حتى على الارباح. وهذا هو ال compound interest. داكشي باش البديه كتكون ديما ثقيلة وصعيبه، ولكن plus كت investir plus داكشي ça s'accélère، et donc الواحد خاصو يكون كيصبر بزاف. انا عارفكم غتقولوا لي هاد الطريقة ديال l'investissement ممله، وحنايا دابا on est des jeunes مثلا وباغيين ن investiو باش نربحوا فلوس دابا. هنا كيبقاو جوج ديال les psychologies ديال الناس، وكل واحد يقدر يختار الطريق اللي بغا. تقدر تختار واحد الطريق اللي مملة ولكن شبه مضمونه، وتقدر تختار واحد الطريق اللي un peu plus risquée ولكن اللي ماشي مضمونه وتقدر تخسر فيها فلوس. وهاد le choix غادي يبقى ديالك. وكل ما كان عندك un salaire مزيان، كل ما كانت l'épargne ديالك كبيره، كل ما تقدر تبدا diversifier. غتقول غنخصص واحد la partie من فلوسي لهاد الطريقة الممله، وغادي نديرها بلا ما نفكر، وغادي نبقى ن investir كل شهر، وغادي نخلي هادوك الفلوس يكبروا pour le long terme. و une autre partie من فلوسي غادي ناخذهم وغادي نحاول نديرهم في واحد les investissements اللي يكونوا un peu plus risqués mais اللي potentiellement يقدروا يعطيوني ارباح في le court terme. و donc هنا كيبقى الاختيار ديال كل واحد على حساب le profil de risque اللي باغي ياخذ. دابا غتسولوني حنايا في المغرب شنو هما هاد البلايص اللي نقدروا نديروا فيهم هاد les investissements؟ في المغرب les ETF مازال ما عندناش، exchange traded funds، اللي هما واحد الصناديق استثمارية اللي كيتبعوا l'indice ديال la bourse بصفة عامه، يعني مثلا كيتبعوا كاع الشركات en même temps باش الاستثمار ديالك يكون bien diversifié ويتبع l'économie كامله. واخا يكونوا شي شركات طاحوا غادي ت compensaو بالشركات اللي طلعوا، و donc غادي تتبع هذاك l'indice اللي في المغرب عندنا هو المازي او المازي 20. ما حد هاد les ETF مازال ما كاينينش، كاينين واحد les produits واحد اخرين اللي كيشبهوا لهم شويه. كنتمناو ان les ETF يخرجوا rapidement للسوق باش الناس يقدروا يبداو يستثمروا فيهم، حيت ça va être un moyen très intéressant باش ان الناس يحطوا فيه l'épargne ديالهم وي investiو فيه. Mais ما حدهم مازال ما خرجوش، كاينين واحد les produits relativement similaires اللي كيتسموا les OPCVM. هاد les produits، donc organismes de placement collectif des valeurs mobilières، واخا تبان لكم السمية شوية صعيبه، هادو غير صناديق استثمارية اللي كتحطوا فيهم نتوما فلوسكم وكيكونوا gérés par des professionnels اللي هما كيديروا هادوك les décisions d'achat ولا de vente ديال les actions. وفي هاد les OPCVM غالبا كيكون l'objectif ديالهم هو انهم يديروا une performance حسن من ديال le marché، sinon علاش غادي تخدم شي واحد يبقى يشري ويبيع الا كان غادي يدير غير le prix اللي غادي يدير le marché كامل؟ Donc هاد الصناديق الاستثمارية كاينين تقريبا عند كاع les banques وكاع les sociétés de bourse، وكيكونوا عندهم واحد les fiches signalétiques اللي كيشرحوا ليك شنو هي la stratégie d'investissement ديالهم. كاينين اللي كيكونوا مثلا شوية risqués وكيكونوا فيهم les actions كثر، كاينين اللي كيكونوا un peu plus stables وكيكونوا م focalisين على les obligations، كاينين اللي كيكونوا sectoriels وكيكونوا مثلا فيهم واحد les investissements م focalisين على واحد le secteur. وكيقولوا لكم حتى شنو هما les frais ديالهم، كيكونوا فيهم des droits d'entrée، des droits de sortie و des frais de gestion اللي كتبقاو تخلصوا مثلا كل عام. Mais en tout cas هاد les OPCVM تقدروا تقلبوا عليهم، تسولوا البنوك اللي نتوما فيهم شنو هما les OPCVM ديالهم، وتقدروا تبداو تحطوا فيهم هذيك 1000 درهم كل شهر الا اقتنعتوا بهم، وكتشوفوا حتى la performance passée ديال هادوك les gestionnaires de fonds اللي داروا في الماضي. Bien sûr la performance passée راه ماشي ضروري كتعطيك شنو غادي يديروا في le futur، ولكن كتعطيك واحد الفكرة على واش هادوك les gens اللي كي gérerيو هادوك les OPCVM داروا des performances مزيانين comparé l'indice. وواحد الحاجة اخرى اللي بغيت نركز عليها هو ان كل ما بديتي بكري كل ما راه عندك un avantage كبير على شي واحد بادي شوية معطل. يعني واخا تكونوا غاديين ب les mêmes sommes، مثلا ناخذ جوج ديال الحالات ديال 1000 درهم في الشهر اللي قلنا، الا شي واحد بدا وهو عنده 20 عام وواحد اخر بدا حتى دار 30 عام، هذيك la différence ديال 10 سنين فاش كل واحد فيهم غادي يوصل ل 60 عام، la différence ما بيناتهم بجوج غادي تكون énorme. واحد غادي يكون investissa لمدة 40 عام وواحد غادي يكون investissa لمدة 30 عام. Donc بحال قلتي واحد investissa 25% ديال الوقت قل من الاخر، ولكن la différence ديال la somme اللي غيكونوا وصلوا ليها بجوج ما غتكونش غير 25%، غادي يكون هذاك اللي بدا حتى 30 عام غيكون قل بزاف من هذاك اللي بدا في 20 عام. Peut-être غتكون عنده la moitié ديال شنو عند الاخر 60 عام، غير parce que الاخر بدا بكري عليه. حيت الا رجعنا عاوتاني ال compound. compounding كما قلت لكم، plus le temps passe، plus هذاك l'augmentation elle s'accélère. Donc هذيك ال10 سنين اللي زايدة في الاخر غتكون la croissance ديالها زرب من هذوك ال10 سنين الاولين اللي كان كي investir فيهم هذاك اللي بدا في 20 عام. Et donc الا كنتو مازالين des jeunes وعندكم la possibilité انكم ت épargner يو شي شوية ديال الفلوس، كنصحكم انكم تبداو ت investir يو le plus tôt possible. الا عجبتك هاد la vidéo، خلي لي like وكتب لي un commentaire، t'abonner la chaîne و activer هذيك la cloche باش يبقاو يطلعوا ليك les notifications وقت ما نحط فيديو جديده. وإلا ساليتي هاد la vidéo عجباتك، شوف هاد la vidéo حتى هي، راه غالبا غادي تستافد منها.